فيق صلاح، وصلاح. جدي. نعم صلاح. راك واقف لي على صدري يا جدي. وياه، بس ما وقفت عليك في المنام. وقف كيف ما بغيتي يا جدي، ولكن ما توقفش على القفص الصدري. انت راك باغي تبغجني يا جدي. نزل يا جدي نزل، وانت متي وباقي فيك هذا الفعل. نزل نزل يا جدي نزل. انا سيدي غادي ننزل. هو جلس. شو وقفك عليا يا جدي في هاد الحلمة؟ جيت بغيت نوصيك واحد الوصية. الله يهديك يا جدي، غدير لي عاوتاني بحال المرة الاخرى. 15 يوم وانت شاد ليا في يدي كتقول لي اسمع نوصيك، ما وصيتيني ما متي ما طلقتي ليا من يدي. اسمع، غنوصيك واحد الوصية وغنخليها امانه في رقبتك. الارض اللي في العروبية اللي مخاصمين عليها عمامك وخوالك. مالا حتى هي رجعتي بغيتي تبيعها، راه بقات هي اللي ما بعتيش. ويسمع ونقص ليا من الهضرة. وهنا سأسكت قليلا يا جدي، أنا كنسمع. عمامك وخوالك انت اللي غتسمعهم باش تخليني نرتاح في قبري. انت كون بغيتي ترتاح يا جدي في قبرك كون جمعتيهم انت وحليتي المشكل، ما تمشيش وتخلينا مضاربين على طرف ديال الارض. شوف اولدي، الارض والفلوس كتعوض، ولكن الدم والاخوة ما كيتعوضوش اولدي. صالحهم وجمع عليهم. ودابا انت يا جدي وقفتي وانا وقفتي على شغلك ووقفتي عليهم، انت صالحتي الامور وديك الساعة تيرجع. شوف اولدي، انا عندي فيك الثقة، انت اللي غتحل هذا المشكل. انا غنتحرك وخليتك امانه في عنقك. صالحهم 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 صالحهم. بونو يا زين. فاتي فاتي فاتي، نوضي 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 نوضي. هاري لي شي كاس ديال الماء، راه شحفت بالشحفار. مالك اخويا كنتي كتجري في الحلم؟ دينا عليه وريك شنو شفت. هو باينة عملي فقتي عرقان هكا وكتلهط، باينة ديتي لشي واحد رزقو وبقى تابعك حتى تجري وهو يجري. انت وليت سكتي وقولي خير وسلام، راه وقف عليا جدي في الحلم. مشكيك اخويا، اش بغا حجارو يشدوه؟ انت راه وقف عليا وخلى ليا امانه في عنقي ولا trace ديال رجليه في صدري. هاتي شوف عنقك. شو عنقك؟ وما فيه والو عنقك. انت راه خلى ليا امانه ماشي سيرتلا، راه قال لي سير جمع عمامك وخوالك اللي مضاربين على الارض اللي في العروبية. واش على كان عمامك تايا وخوالك واخا تدخل بيناتهم جمعية السلم والسلام التي لا تنام، والله لا تصالحهم، قاعد تصالحهم تايا المدعوق. انت سكتي اش تعرفي، راه خاصني نوض نقلب على الصندوق اللي فيه الوراق والتبقشيشه ديال جدي ونقلب على ال titre ونمشي نصالح عمامي وخوالي. بقشش نوض بقشش. غنوض بلاتي معاك. هذا هو الصندوق. شوف هاد الورقة. لا هادي ديال السويرتي. ايوا علاش داك كان يلعب السويرتي؟ هو كون ما كانش كيلعب السويرتي كون راه كاع ما يخلينا على الدص. إيه مسكين جدي مشى وخلى فمو. عرفتي هاد الفم وشحال تعيب بيه مع عباد الله، وشحال سب ديال البشر، وشحال سب ديال بنادم. والله يرحمو كان فمو خايب بقوة الخيوبيه اللي فيه، والسوسه ما قدرتش تدخل ليه. صلاح دابا جدك اللي خلى فمو هنا باش دوا معاك حتى في الحلمة؟ ودوا معايا بقلبه، راه لغة القلب كتوصل دغيا للقلب. يا سي ما خويا ما خليت باش دويت معاك بالقلب بالروح بالجسد بالسنسول بالكلاوي بالمصارن، وتقول داك القلب عندك واش بغى يسمعني. انتي سكتي تعرفي قلبي قلبي قلبي. لا هادي ديال الكريدي اللي كيتسالو. وياك جدك ما مات تخلص كاع الكريدي اللي عليه. هو كون كان عنده باش يخلص كاع ما يهز الكريدي. قلبي قلبي. ها هو صلاح جدك مخلي رسالة غراميه لجدك. وانت باش عرفتيها رسالة غراميه؟ وراه خاتم عليها وداير عليها قلب وسهم وداير عليها قفل وكاتب عليها اهواك بدون كحل او سواك ولن احب غيرك او سواك. وها انت على هاد جدك راه طلع ما يسواك ما يصلح. ايوا راه بقى متبع الحب تا خلانا بح. ها هو ال titre. وباش عرفتيه؟ ايوا حيت الورقة راشيه والخط ما مفهومش. سبحان الله صلاح، هاد التيترات شو دابا هي ديال الارض ساويه الثمن وما مفهومش. وكون كانت دابا شي ورقة ديال الضريبة ولا الضوء غتلقاها مكتوبة بالبند العريض والخط الواضح كي هوك. انا بغيت نعرف هاد التيتراش علاش كيرشاو. وهي العلاقة بين الخوت من ورا الموت ديال والديهم وكترشى، بقى غا ال titre ما بغيتيش يرشى. معقولة. قول لي يا صلاح، دابا انت خوالك قسموا ولا يلاه ناويين يقسموا؟ لا انا خوالي تقسموا قبل ما يقسموا. على قسمه. مقسومة الوقت. يا البلاد راه عرفناها البلاد، حنا قلنا لك برج ايفل. تقول لي يا ولد اختي اش هاد المجي على غفلة، الله يحضر السلامة. انا راه عارفك انت ما كتجي عندنا البلاد حتى كتكون داير شي مصيبة في المدينة. لا لا مابقاش كيدير المصايب ويهرب. دار عقلو. لا ولا دابا يدير المصيبة ويبرك حداها. سكتي المصيبة سكتي. اسمع خالي، هذاك الشيء اللي وقف عليا جدي وقالوا لي راه جيت خويتو عليك كامل. وشوف شنو دير. واش غنقول لك اولد اختي، انا اللي ما بغاش تفهم ليا هو كيفاش بوا حنا دافنينو في البلاد وانت جا وقف عليك في المدينة وبالليل ما كاينش transport، كي دار ليها؟ ويقدر يكون وقف عليك خالي ولكن ما لقاكش راجل. كيفاش؟ زعما ما لقاكش فايق. فياق. ها؟ واش غنقول لك اولد اختي، انا با ما كنقدرش نخسر ليه خاطر الله يرحمه، ياك؟ وانا اللي قال لي غنديرها، ما عليا الا نجمع الفاميله واللي كيتسال شي شبر يجي يديه. الله يرحم لك يا الهضرة. الله يعطيك الصحة. تصدقوا للراجل ويجي كذب عليك جوج كذبات بغيتي تعطيه لرضو. ريحي والله واخا يوقف عليه جد با والله لا دا منا شبر ديال التراب، غادي لهم بخاطرهم بما مشاو. كان بغيك هذا كون معاه ماضي. سمعي هذيك اللفعه صاحبيني ما سمعتكش اش كتقولي لي، بارك تحرشي فيه. هاتي راه ما عندكش بزاف الحلول، يا غتقولي ليه يجمع خوالو اللي هما خوتو ويفك معنا المشكل، يا اما غنخليو هذا المشكل صلاح على الهامش وغيوليو معايا انا مشكل اخر. فلهذا فكوا les problèmes بيناتكم باش ما تطيحوش معايا انا في مشكل. واش ناوية ديري بسلام؟ ناوية تصوتيني في محلي؟ لا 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 اخالي، لا حاشا ما تصوتكش في محلك. عزل انت فين بغيتي تصوت وهي راه تصوتك، تصوت هنا تصوت لهيه، واخا انا تيبان ليا هنا احسن من لهيه. ياك واش سرنا حنا نيت اللي مضايفينكم وحاطين لكم الزبدة؟ انا براسي ما كناكلهاش. وانت خالي راه ما كتاكلش الزبدة، ترى الاكلة المفضلة عندك هي الورث. لا إيه. وحطي الزبدة ولا ندير لك بها ماسك التجاعيد. واش درنا خالي؟ لا لا نحطوا الزبدة ما. والعائلة حتى هما نجمعوهم ونحطوا لهم الزبدة. ايوا الحمد لله. قلت لك خالي راه غير. واجمع الله يهديكم، راه من الصباح حنا ندوي وما وصلناش للحل. ونعاودوا اسيدي من الاول، راه الظلمة طاحت علينا. اولا السلام عليكم. ثانيا وعليكم السلام. ثالثا عليكم السلام ورحمة الله. واخا سيدي، انا اليوم فرحان حيت جمعت العائلة تحت هاد الشجرة العائلية من بعد ما وقف عليا جدي ووقف ليا على صدري، راه باقي لدابا تيضرني تنسالي ان شاء الله ونمشي ندوز. وبلا ما نشجركم غنخلي الكلمة لخالي. فين تخلي لي الكلمة؟ انت فين تبقى معايا تنحلوا المشكل. يا خالي راه خليت لك غير الكلمة. انت فين خليتيها؟ فين؟ غنخليها لك متورخه دوي خالي لا باغي تدوي. يلا خوتي وخواتاتي ولاد امي وبويا، كيف ما كتعرفوا لو فخيخ حد الدنيا. وعمر الدم ما يولي ماء، حيت الماء ما غيبقاش. وداك الشيء علاش جمعتكم. ترى جمعتنا وطويتنا في رزقنا شحال هادي، وهاد الشيء اللي كدير فيه راه عا السوليمه. انت بعدا ما خاصكيش تهضري انت، الرابوز ديال الدقيقة ديال با الله يرحمه اللي طمعتي فيه هو باقي حي، كون ما خديتيش كون راه باقي معنا لدابا. راه نسحبوها ريحه، وراه تبا راه راح بسبابك. والشي هذا اللي شاري دوي وصابو خاون بيسي بالفاره ديالو، افتحوها المش وناض بغى يزور ال titre وزوروه. لا قدام مولاي ابراهيم باش يشعلوا ليه، ويسحب راسو هاكر هو غير هاتر. وانت انت خالي كدير شي فعيل خاصو ما الفاعل والمفعول به وتوري جار ومجرور في المحاكم، ما كاينش اللي يوقف معاك لا في الشدة ولا في الضمة. يا ودي يا خالي يا ودي. ودي يا ودي يا ودي، راه كيقولوها الكذاب كيقضي عليه على المونطور. شكون هذا المونطور؟ المونطور هو الكذاب بالفرنساويه. وراه ما قلتي والو. وراه انا عارفه ما قلت والو، ولكن انا بغيت نقول قدامكم من الصباح وانتم تقولوا، قلت انا نقول معاكم، ها وتقولوا عب وحدكم. ايه واخا، المهم هو المشاركة. سمحوا لنا على هذا الفاصل واللي نواصل. كمل اخالي الكذوب كمل. شي هاد الهضرة كاملة اللي سايرين تقولوا فيها راه ما منها والو. انا با الله يرحمه مسكين قبل ما يموت وقف عليا بالليل وقال لي يا وليدي يا الجلالي تهلا في الارض، تهلا في الارض، تهلا في الارض. راح يتعرفك حنش خسرت لينا كل شيء. وانا بعداك راه نهار بغى يموت با وصاني وجا عندي وقال لي يا هنيه وانت راكي مرا هجاله وميت لك الراجل وعندك الوليدات، هاد الارض انا عاطيها لك تنفعي بيها. وحيد عصابته من فوق راسه وقال لي هاكي صبنيها. كدير الزفو تاش كتبوكر وتراجع عندي انا وشدني من يدي وجابني تحت هاد الشجرة باش يشهد الله، وقال لي انت باغي تقاني، قال لي على قانيتي ادفني فيها، وسمعتو بهاد الودن وباقا في ودني دابا. وداكشي علاش خليل دابا ودنك باقا كتضرك؟ ها؟ دابا ما سمعتينيش راه باينة كتضرك. واخا خليونا دابا يا من الصداع ديال الورث وندوزو للصداع ديال المعقول. السيد راه كيوقف عليه في المنام، ها؟ راه ما مرتاحش في قبره، راه خاصكم تلقاو معنا شي حل. واش غديروا معاه؟ على هاد الحساب لا بغى يرتاح في قبره بلا ما نقسموا الارض، شريو ليه بونجا. ها بونجا ولا بون مشى، غتقسموه هي غتقسموه. ونديروا اسيدي حنا كاع تراضينا وصفينا الخواطر. ها وعمامكم، عمامكم راه هما كيتسالوا في الارض، وهما 7 وحنا 6، راه ما غيجينا حتى شبر في حقنا في هاد الارض. انا لا سعفتوني نقسموا هاد الارض بيناتنا وكل واحد يدي جطو ونخليهم هما يكبوا الماء على كرشهم. الله يحضر السلامة يا سيدي ربي، تموتوا على تاكلوا رزق الوراثة. حتى شكون هادو اللي غيكبوا الماء على كرشهم السي جيلاني؟ عمي الهاشمي. عمو الهاشمي؟ حتى هذا الهاشمي. نسيب الهاشمي. الهاشمي؟ الهاشمي هذا. ايه الهاشمي هذا، ياك ولد خويا ياك، هذا هو المضمون فيك. جمعتي خوالك وبغيتو تقسموا الارض بلا خبارنا ياك. اسمع الهاشمي، والله هاد الارض هادي وديتي منها حفنة ديال التراب، عرف باللي بويا صالح ولد فيا غير خوال خاوي. وانت السير تقول، وانت نقول لك اللي كاين. شو كانوا ورثوا غتما بوحدكم، راه الهاشمي ما ولدت غير الخلا، يا والله تنورثوا معاكم. ما ديتش ورا الهاشمي ما ولدت غير الخلا. واه اسعد وهاني نسيبي وانت بحالي واللي عم هدو الفم وسير بينكم وبين القبر باش ما حطيهاش ديال الطعام. عائلتكم. وي لا ما تخافيش راه كيتناقشوا وعطيها خالي عطيها، هذا نقاش عائلي. واش كاينه خالي؟ غنقسمو ولا ما غنقسموش؟ لا من ناحية القسيم راه قسمتو، ها اللي قسموا ليه الرجلين، ها اللي تقسم ليه الظهر، والثاني تا تقسموا لك الراس. واش بغيتي؟ والمهم قسموا، وداك الشيء اللي مقسم الله لكل واحد رداه. وعندكم بعدا منين يدوز لكم وتاي. برضو الله يجيبكم على خير، راه ما عندكم ما تقسموا. شي ديك الارض راني طالعت على الملف ديالها وعاينتها وعبرتها وزممت وكتبت وتصلت بالخبير وقال لي ديك الارض غير قابله للقسمه. ايوا عمي الا كانت الارض غير قابله للقسمه راه حتى اللي غتولي قابل للضرب. اعطيهم الحل وسلت براسك صحيح. وسيدي نقسموا اللهم عندنا من فكرون ولا يمشي خاوي، وتا كاع الا بغينا نقسموا راه واحد الوريث ناقص. ناقص عقل ولا يا ناقص، هي ما كاملش النصاب. النصاب وحنا غنتسناو واحد تيجي ونقسموا باش ينصب علينا، ومزيان نقسموا دابا باش من يجي ما يلقى باش ينصب علينا. راه عرفتو على من داوي؟ داوي على محمد خويا، 30 عام هو غايب، وسمعنا باللي راه مات وصلينا عليه صلاة الغائب. محمد ولد بويا مات؟ ايه وما قالهاش ليا. وشوف هاد الخاوه ديال الغدر، انا نهار نموت والله لا قلتها لواحد. يا ودي عقول الله يرحم، ها هو با عز واحد عدي في الدنيا مات اجدا معاه. لا ما دا والو نيت، دا غا الارض والتراب وخلنا لنا الوجع. يلا نقسموا يلا. اييه حبس عليا هادشي. خالي محمد؟ خالو محمد؟ تا واش هذا خويا محمد؟ لوسي محمد ولد بويا محمد؟ محمد ولد بويا ومحمد. ايه محمد، الحاجة الوحيدة اللي بقات ليا من با نشم فيها ريحته باغي تفرقوها بلا خباري. وتا انا يلاه قالوا لي متي، وعاد اليوم جاي يدي حقك في الورد. كنت في الغربة. الطاليان؟ لا في درب الطاليان، الدار البيضاء. يا ويلي تا كنتي عا في درب الطاليان في الدار البيضاء وغبرتي 30 عام، عمرك ما لحقتي باك طليتي عليه وبيناتكم في المركوب عا 600 ريال، ونهار اللي حنا بغينا نبيعوا هاد الارض عاد انت حقه ما تحقه جاي باغي تشم فيها ريحته، وسير الله يقطع ريحتك. تا واش لبستي داك الكبوط ديال الخفاش باغي تخوف شنو؟ تا واش دابا غنقسموا ولا ما غنقسموش؟ ونقسموا. حربش لا ما قسموها. ماشي واحد على جوج بالله. والله ماشي ماشي واحد كل مرة يجي واحد عليا. ورا البلاد، ورا البلاد اسيدي، ورا حقي راه الهاشمي. طلعوا راه بالي هما اللي طالعين. شفتهم ثقلوا. جي شوف اجي زيدي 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 زيدي. يلا نمشيو، ما حدهم دايرين الهدنة. يلا وتخلي خوالك. واتي قلتيها راه خوالي الجهد معاهم. يلا اخوالي وخلينا لكم الراحة وخلينا لكم حتى هاد الارض. يلا لالا الله يعطيكم مصيبة.